الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى بسم الله الرحمن الرحيم عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى إلا
تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن. وما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن. الرحمن على العرش استوى الرحمن على العرش استوى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو
الحسنى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى وهل أتاك حديث موسى وهل أتاك حديث موسى فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا وهل أتاك حديث موسى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك فلما أتاها نودي يا موسى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك
عليك إنك بالوادي المقدس طوى إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك وأنا اخترتك وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله فلما أتى نودي يا موسى نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلعن عليك فاخلعن عليك فاخلعن عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني
فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية إن الساعة آتية فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم. ما شاء الله. هذا كان المقري محمد علي أبو المعاطي. فلا تلاوة لا تسف أخذتنا إلى عالم آخر. فالآن أنا عدو إلى المنصة